بتصدق انه حنين كانت تحبني؟ هي ما كانت عم بتخونها. مين قال لك؟ هو بوادي. صرت هونيك. أنا هيدا ما رح ارتاح إلا لأرجع كبه بالحبس مطرح ما كان. ما في حبس هون، فيه شباك. كل العالم بوادي تاني. وما كان في يشيل هالفكرة من راسي. وينكم سيدونا؟ برداني أنا. أنت ليش هون؟ بالصدفة جيت لهون. يوميا بعد الأخبار على MTV. مين هالدانيا اللي هالقد مهتمين فيها؟